اليوم ماكو حديد، اليوم صيد بالسلية. طبعا هسه متوجهين وين رايحين انا؟ للسورة، للچبايش، للچبايش يا السورة. توكين طالعين قبل. نعم، ظلمة الجو بعد الفجر، شوفه ظلام مدينة، شوف جو ظلام بعد روحي، ظلام مدينة للچبايش قبل. راح نصيد بالسلية، شرط اذا مو الوحدة وزنها 4 كيلوات مو قبول. هسه وصلنا المكان المحدد اللي نريده، والله ما ادري كلها صحاري والبيوت هناك. راح نذب هنا سلية. يا الله، شو مبين المكان جاي له قبلنا، شوفه شو ظلمه، مبين جايين قبلنا. هذا صندوق شنو يعني؟ ذب ذب سليته، خلينا نجرب. نعم، منا منا علاوي، منا منا، ذب على هاي الجهة. شوف الظلام والشارع العام قبالك، شفت بعيد. بس علاوي هنا جاي يجهز بالسلية، راح يبلش. تصور وياه؟ اي، شلون؟ شنو محتوى؟ والله. ما اكتفيت من الزيارة؟ لا لا. بعدنا مستمرين، نعم. بعد ان اريد اكم الكيلو وين نطلع فدوه. شاء الله. يلا يلا، علاوي راح يذب. علاوي ذبه من هاي المضبوطه، اريد ان ام الكيلو وين ام 3، روح. مو ذبه مو تمام. بس بعد ما هناك 10. يا الله يا الله، اول ذبه طلعت خطا، راح نجرب ثانيه، حتى لو ذبه غلط بلكي طلعت لها كم سمكه. يا الله، ولك كاف ام الكيلو وين؟ جاي تنتل يا علي بن ابي طالب. يا هاي كل شيء ماكو، كل شيء ما اقطع اقطع. هاي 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 وحده لك، هاي هاي وصايد خشني. مو قلت لك؟ بالعباس خشنيه، هاي خشنيه. يا الله صل على محمد وال محمد. يلا، هاي اول ذبه غلط وهيجي، الثانية اضبط. ترس السطر ترس. يا الله، اول خشنيه، انا اسميها بياحه. هذا بلطي واللي عوفه بالقاع خليه. لا لا، ردوا حرام. والله ما يمسكنا والله. يلا يلا، صار بها حرام. يلا ترى لا تذبه بنفس المكان راح نصيد بيه. ما راح نبني مرة ثانية مش يا الصراحة غير مكان الذبه، بدل ما كنا هناك راح نجي نذبه هنا. يا الله، هالمرة اكون اقل شيء بيها كيلوين 3، يكون خشني. اليوم اريد اسوي تقلاوه علي هذا، بس هاي خطيه. انا من وين جاي؟ والله. انا من وين جاي؟ نتغدى بيه اليوم. يلا راح نغير مكان، راح تصير الذبه هنا. بس الجو ما واضح شوي، تعبان. لا، هسه فتحنا الفلاش، شوف بس علاوي هنا الذبه full، وحق الله راح تطلع حش كبير. ها، ما راح بس ذبتك هنا. يلا يلا، وين راح تصير ذبتك؟ اشتم ريحة الخشني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، ذبة full، ذبة موفقة وحلوة. دير بالك على لا تطيح. بسم الله، قول بسم الله. يا الله يا الله يا الله، بسم الله. يا الله، نعمة نعمة والله. هذا السمك شوفه جاي، شوفه قبالك، بس ماكو خشني، ماكو بس بلطي. رايد لها تنظيف، نظفوها.